السلام عليكم. اليوم غنشوفو البيولوجي فيجيتال. بالحق غنشوفو الشامبينيون، الغيزيمي ديالو والكاركتيرستيك ديال كل كلاس تقريبا. غنشوفو واحد الامتحان غنصححوه وغنزلو لكم في الديسكريبشن. المهم عندنا 5 ديال لي كلاس. عندنا شيتريديوميسات، عندنا اسكوميسات، عندنا زيغوميسات، عندنا باسيديوميسات. مثلا عندك هنايا نشوفو الاسكوميسات، نشوفو شيتريديوميسات. عندها لي زويد ديالها اني فلاجيلي، عندها لي فيلامون سيفوني. كذلك هي بعض منهم كيكون عندهم اني سيلولار، اكثريه كيكون عندهم بليزيور سيلول. اما الكاركتيرستيك ديال المود ديال الفيكونداسيون هي كتكون عندها بلانوغامي. اما السيكل يعني سيكل دو جينيراسيون ديالها عندها دو جينيراسيون. كذلك هي يعني شنو كنقصد دو جينيراسيون؟ هي دي جينيتيك ابلو ديبلوفازيك. هذا هو الكاركتيرستيك ديال شيتريديوميسات. اما اوميسات هي لي زويد ديالها بيفلاجيلي، حتى هي فيلامون ديالها سيفوني. لي غاميت فوميل هي ايموبيل، ما كيتحركش. اما السيكل يعني السيكل دوفي ديال اوميسات يعني مونوجينيتيك، يعني عندها ان سو جينيراسيون ديبلوفازيك عقلوا عليها. اما ليكزومبل ديال اوميسات هي سابرولينيا. انا غنكتبها لكم فوق هنايا سابرولينيا. غنشوفو الكاركتيرستيك ديال باسيديوميسات. ولكن قبل من باسيديوميسات غنشوفو الزيغوميسات هي السيكل ديالها ابلوفازيك. صافي ابلوفازيك. الفيكونداسيون باغ لي فيزيون ديريكت، يعني دو غاميتوسيست. هي حتى هي عندها سيفوني، ليطال ديالها سيفوني. ولكن غنشوفو الباسيديوميسات. المهم هذه هي اون جينيرال اهم حاجه. الباسيديوميسات نشوفوها. عندك هنا الباسيديوميسات هي لي سبور ديالها اكسترن. وهاد لي باسيد هي عندها السيكل ديالها، يعني السيكل دي جينيراسيون ديالها ابلو ديكاريوفازيك. المود ديال الفيكونداسيون ديالها بيريتوغامي. ثاني حاجه الى سقسك شنو هو الكاريوغامي كيكون عند اسكوميسات وعند باسيديوميسات. هي فيزيون دو نوايو. غنشوف الديفينيسيون ديالها في الامتحان. المهم غنشوفو كذلك حتى الفرق بين شنو هو الفرق ديفيرون بين اسك وباسيد، غنشوفوهم في الامتحان. المهم نكملو. قلنا عندها بيريتوغامي، هذا المود ديال فيكونداسيون. اما السيكل ديالها ابلو دي كاريوفازيك. صافي هادشي اللي كاين عندها. الكاريوغامي هي الفيزيون دو نوايو، جوج ديال لي نوايو باش كيعطيونا، باش ديك ملي كيعدلو لنا فيزيون دو نوايو يعني ابلويد كيعطيونا ديبلويد. من بعد ديبلويد شنو كيوقع لنا واحد الميوس، كيعطيونا 4 ديال لي سبور. ديك لي سبور كيطلعوا لنا الفوقي، كيوقع لهم واحد الماتيغاسيون. ملي كيوقع لهم ماتيغاسيون كيخرجوا ملي كيخرجوا عليها كنسميوهم سبور اكسترن. اما اسكوميسات العكس، لي سبور ديالها كيكونوا انترن. اوكي غنشوفو دابا صافي هادشي اللي كاين. غنشوفو دابا امتحان شي الاسئله ديالو. واحد الامتحان هذا كبروا التصويره. المهم هذا السؤال الاولاني شنو قالك؟ السؤال الاولاني هو قالك كيسكو سي لي كاربوسبور. شنو هو الكاربوسبور؟ هذا امتحان ديال نورمال 2019. هو سبور سكسي
هو ديبلويد، هو الكاربو سبوروفيت، وكيعطينا يعني هو كيكون فيناليتي دانجوندر، يعني كيعطينا ميوسبوروفيت، كيعطينا الميوسبوروفيت. هذا السؤال الأولاني. التتمة ديال السؤال الأولاني قالك هو شمن يعني كاين لي جروب ديال هاد لي زالك، يعني هاد لي زالك هذا شمن جروب كينتمي، وعطيني الكاركتير والكاركتيرستيك ديالو. الجروب ديالو هو الغودوفيتا، هو هذا غودوفيتا، لي زالك روج، لي زالك روج. صافي، هذا السؤال الأولاني عقلوا عليها مزيان. اما قالك هنايا كاين لو بيوسيكل ديالو، البيوسيكل هو بيوسيكل ديالو تري جينيتيك ابلو ديبلو فازيك. الفيكونداسيون ديالو هو الكاركتيرستيك باغ تريكوغامي، هو الفيكونداسيون ديالو تريكوغامي عند من كيكون عند لي زالغ روج غودوفيتا. البيغمون ديالو قالك عطيني حتى البيغمون ديالو، كاركتيرستيك ديالو هو بيليك هوموبروتين. وشنو هو بالضبط؟ فيكوبيلين. السؤال الثاني قالك هو إيغلونوفيتا. اعطيني كاركتيرستيك ديال إيغلونوفيتا، وشنو الباغوا ديالها، مين كتكون، والاسم ديالها. إيغلونوفيتا هو لي زالغ إنيسيلولير فلاجيلي، عنده دي فلاجيل طبعا. هو كولو فيرت فيفون دون لو ستاغنو، كيعيش في الستاغنو يعني في الماء يعني راكد. الاسم ديالو يعني لينو ديالو هو إيغلونا. الباغوا ديالو هو كونستيتيي دو plaquettes protéiques situées dans le membrane plasmique. السؤال الثالث قالك هنايا عمر لي هاد الطابلو. عطيتكم جوج طابلوس، الطابلو الاولاني هو اللي جا في الامتحان، الطابلو الثاني زيدتكم وصافي، بحيث هو يقدر يطيح في راتراباج. المهم نعمرو هاد الطابلو. لي نوم دو سبور، شنو الاسم ديال لي سبور؟ اسكو سبور، زيغو سبور، باسيديو سبور، او سبور. 4. اسكو سبور هذا هو الاسم ديال لي سبور سيكسي. ستراكشر ديال لي جوني يعني التركيبه ديال الفيلامون بحال هكذا، يعني قصد التركيبه ديال لي الفيلامون كلوازوني عند اسكوميسات. اما زيغوميسات هو الفيلامون سيفوني عنده. اما باسيديوميسات عندهم فيلامون كلوازوني. اوميسات عندهم فيلامون سيفوني. صافي، يعني اسكوميسات عندهم كلوازوني، زيغوميسات عندهم سيفوني، اما باسيديوميسات كلوازوني، الاخرانيه سيفوني. اللوكاليزاسيون ديال لي سبور عند اسكوميسات انترن، زيغوميسات هي انترن، باسيديوميسات اكسترن عندو لي سبور اكسترن. اوميسات لي سبور ديالها انترن. دابا قالك هنايا انا زدتكم هاد الطابلون هذا ديال التيب ديال الفيكونداسيون ديال هاد لي كلاس. اسكوميسات عندها تريكوغامي، زيغوميسات عندها سيستوغامي، عقلوا عليها هاد السيستوغامي. باسيديوميسات عندها بيريتوغامي، اما اوميسات عندها سيفونوغامي. نكوزو الكيستيون 4. قالك هنايا كومباري لو اسك اي باسيك، يعني هنايا خصك تعرف مزيان وتعقل مزيان وتحفظهم. يعني هما جوج ديال لي ستركتور كيجيونا من واحد لاسيليل ما، وكيعطيونا اسك و باسيك، يعني كيعطيونا اسكوميسات و باسيديوميسات. كيجيونا من كاريوغامي، فهمتي؟ كيجيونا من الكاريوغامي باش كيعطيونا اسكوميسات و باسيديوميسات. الكاريوغامي قلنا الفيزيون ديال جوج ديال لي نوايو. المهم
قلنا كاريوغامي كي دوني à la génération ديكاريوتيك ديكاريوتيك اسكوميسات وباسيدوميسات. مون اسك شنو هو الاسك؟ اسك هو كاريوغامي سويفي يعني دان ميوز او ميتوز، يعني كيعطين اول حاجه كيوقع الميوز ومن بعد كيوقعنا الميتوز. شنو زعما شنو القصد ديالو؟ القصد يعني ملي كيوقعنا هاد الفيزيون ديال جوج ديال النوايو كيعطيونا يعني الكاريوغامي كيعطيونا واحد الستركتور اسك اي باسيك. دابا نهضروا على اسك شنو كيوقعنا ملي كيتفيزيونا النوايو ديك لي نوايو دو ان كيوقعنا الميوز ميوسبور كيوقعنا الميوسبور كيعطيونا 4 ديال لي سبور. هاد 4 ديال لي سبور كيوقع لهم الميتوز باش كيعطيونا 8 ديال لي سبور، وهاد 8 ديال لي سبور كيكونوا انترن. اسك شنو الاسك؟ هو ديك الغشاء اللي محيط باللي سبور، يعني 8 ديال لي سبور محيطين بياش بواحد الاسك. صافي هذا انترن عقلوا عليها. غنشوفو دابا باسيط هو الكاريوغامي، هو واحد الكاريوغامي سويفي دي ان ميوز 4 كيوقعنا غير واحد كيوقعنا الميوز صافي، مكيوقعناش الميتوز حيت كيعطيونا 4 ديال لي سبور. 4 ديال لي سبور باسيديو سبور كنسميوهم باسيديو سبور اكسترن، يعني هما لي سبور اكسترن. صافي موم اسك كيعطيونا اسكو سبور انترن باسيديو سبور اكسترن. قلنا باسيديو سبور شنو كيوقع تما؟ عندك ديك اللي وقع لهم الميوز كيوقع لهم الماتيغاسيون، يعني كيوقع لهم النضج. ملي كيوقع لهم النضج كيطلعوا الفوقي. انا نعطيكم في الاخر الشيمه ديالها صوره نعطيها لكم. ملي كيطلعوا الفوقي عليها كنسميوهم اكسترن سبور اكسترن باسيديو سبور. صافي هذا الفرق بيناتهم، هذا هو الديفينيسيون اللي كتشوفوها هنايا. اما اللي قلتو غير الشرح. الكيستيون 5 كيل سون لو ديفيرون تيب ديال لي ميغيستيم. عندنا 3 ديال لي ميغيستيم. شي لي فيجيتو كورموفيت. الكورموفيت شنو هما؟ اللي عندهم لي تيج لي راسين لي فوي. المهم عندنا الميغيستيم بريمير، ميغيستيم سكوندير، ميغيستيم انتركالير. كيل سون لوكاليزاسيون اي فونكسيون هاد لي ميغيستيم زعما، يعني شنو اللوكاليزاسيون فين كيكونوا، كذلك شنو الفونكسيون ديالهم. الميغيستيم بريمير هو دولا بوان غاسينير، كيكون بوان غاسينير كيكون في البورجون ابيكال اي تيرمينال يعني ابيكس، وكيكون في البورجون اكسيلير. الميغيستيم انتركالير كيكون اونتر نود شنو زعما كنقصد بها؟ مثلا اذا جبتي القصبه هرستي هيدا كتجبر واحد اللعيبه مدوره، هيدا مدوره ديك الدواره اللي تما هذيك من تما كيوقعنا الكروازمون كيوقع لها كتكبر كرواسونس. هذا هو اونتر نود. تما كيكون الميغيستيم انتركالير. المهم اما الميغيستيم سكوندير هو الكومبيون اونتر اكزيلان اي فلويم. الفونكسيون ديالو شنو هو؟ الكرواسونس او لونغور اي ايبيسور، يعني طوليا وعرضيا كيكبروا. شنو اخر؟ كاين لو برانسيب تيب ديال لي تيسي بار سي لو ميغيستيم. عندك هنايا لي تيسي كومبيون، لي تيسي كونديكتور اكزيلان فلويم ولا سوتيان. عندنا كذلك البارونشيم كولونشيم سكليرونشيم، يعني اكتفي غير بهاد الجواب وصافي. الكيسيون 6 قالك هنايا كي بيرمي لو جروب، يعني قالك هنايا اعطيني لي جروب، يعني نقولو بالفرنسي كي لو بروميير جروب فيجيتو كورموفيت كي
réussi à colonier le milieu terrestre. يعني زعما قالك عطيني لو بروميير يعني أول جروب اللي استعمرنا ميليو تيرستر يعني الأرض هو التيريدوفيت. الجروب ديال التيريدوفيت، عاد موراها البريوفيت، عاد موراها الكورموفيت وهكذا. المهم التيريدوفيت هو أول واحد. قالك هنا كي سون أدابتاسيون كي أون permis de cette groupe colonier شني زعما قالك زعما شنو كيفاش يعني تادابتا هاد البروميير جروب في الميليو تيرستر. ميليو ايريان ا فيبل دونسيتي، يعني واخا عندو ميليو ايريان هوائي فيبل دونسيتي لو تيسي سوتيان pour garantir le maintien et porte de la plante. ثانيا milieu aérien sec nécessité de maintenir يعني hydratation de tissu régulier perte de l'eau. يعني شنو كيعدلنا الريغيلاسيون ما كيسمحش يعني فقدان الماء. ثلاثة distribution hétérogène distribution hétérogène ديال les éléments nutritifs. adaptation exprimée par le tissu conductant xylane ou phloème. المهم انا قلتلكم كنقرا عليكم الجواب هادو بصح. كيستيون 7 شنو قالك لو ريزون اي بيلب اي تيبركي اي كلادود كوريسبوندون قالك كاين تيب دو اورغان فيجيتاتيف. شمن تيب دو اورغان فيجيتاتيف ديال لي فوي و تيج و لو راسين. شنو الاسم ديالو؟ هو الكورموفيت. كيكون عند الكورموفيت هادوما هاد فوي تيج راسين. قالك هنا ايه الكوريسبوندون كاين تيب دو ميتامورفوز. شمن تيب ديال ميتامورفوز؟ هو لي تيب اكيزيسيون ديال فونكسيون نوفيل، يعني اكيزيسيون دو فونكسيون نوفيل. قالك هنايا اسكو ساجي دو اورغان انالوجيك ولا واش هو اورغان انالوجيك ولا هومولوجيك؟ هو اورغان انالوجيك لان اورغان انالوجيك اون la même fonction, la même l'origine ولكن مي l'origine différente. يعني هو عنده نفس الفونكسيون ولكن l'origine différente. صافي هادشي اللي كاين. هذا هو امتحان، وامتحان ديال لي بليس وموان ما جاوبتش عليه لان اكثريه جاوبت عليهم. نحق نجاوب شويه نجاوب عليكم هنا. هو هذا ماشي امتحان، هذا كيستيون 5 وقيلا 8 كيستيون 8 ما جاوبتش عليه لان كنت في واحد الفيديو سابق كنت جاوبت عليه، جاوبت النص ديالو على النص ديالو. ولكن دابا نشوفوا شويه ديال الاجوبه، غنجاوب شويه. قال لك هنايا غنشوفوا لي سبور. السبور عند من كيكون؟ السبور عند البريوفيت، عند البتيريدوفيت صافي. اما جيمنيوسبيرم عندهم لي غاميت و انجيوسبيرم عفوا عندهم تاهما عندهم لي غاميت. واخا قال لك هنايا لي غرين عند من كيكونوا عند لي غاميت انجيوسبيرم و جيمنيوسبيرم صافي، يعني بليس. قال لك هنايا الفيكونداسيون، المود ديال الفيكونداسيون عند لي جيمنوسبيرم و انجيوسبيرم سيفونوغامي ياك. شني اخر ساك امبريوني عند من كيكون؟ عند انجيوسبيرم. دوبل فيكونداسيون عند من كيكون؟ عند انجيوسبيرم. شني اخر ساك بولينيك عند من كيكون عند يعني لي غرين دو بولين زعما كيكون عند انجيوسبيرم كذلك عند جيمنوسبيرم. شني اخر عاود نشوفو
المهم نكتفيو بهذا القدر هذوما، وتباقي نجاوب عليهم نتوما، ونشوف بلاتي نشوفو شي اسئله اخرين. نشوفو قالك هنايا كيسكو سي لي فيلامون ديكاريوتيك. شنو هو هذا امتحان كان طاح، ما عرفتيش من عام ولكن طاح. قالك هنايا كيسكو سي لي فيلامون ديكاريوتيك. الفيلامون ديكاريوتيك عقلوا عليه، هو واحد الفيلامون ارتيكل ا دو نوايو كونجيغي، كيوقع لهم دو نوايو كونجيغي. قالك هنايا كومون عند من كيكون، يعني كومون سو بريزون représente la sporophyte ou la filament successif ou la filament d'un jardin. صافي d'un jardin كطيح، d'un jardin كتكون عند باسيديو ميسات. قالك هنايا كي سون لوريجين. شمن لوريجين ديالو؟ شنو هو لوريجين ديالو؟ قالك لوريجين ديالو قالك هنايا résultat d'une fécondation non complète. هو واحد الريزلتا، واحد النتيجة الفيكونداسيون ديالو ماشي مكمولة، incomplete non complete. قالك هنايا مي بلاسموغامي سون كاريوغامي. هو عنده البلاسموغامي ولكن ما عندوش الكاريوغامي. قال لنا كومون مانتيان، كيفاش كيحافظ على هادشي هذا؟ مانتيان باغ لو بوكل، عنده واحد البوكل داناستوموز ولا دان جاردين. صافي داناستوموز ولا دان جاردين، هذا باش كيحافظ عليه. هاد الاسئله متابعين، فهمتي؟ يعني بدالك من كاين لي فيلامون. شنو هو الفيلامون ديكاريوتيك؟ كيسكو سي لي فيلامون ديكاريوتيك. نشوفو شي حاجه اخرى، نشوفو شي سؤال واخا. قالك هنايا ديكخير، اعطيني لي زو سبور ديال شي تريديوميسات و اوميسات، يعني لي سبور يعني لي زوي ديالو، اعطيهم لي الكاركتيرستيك ديالو. قالك هنايا شي تريديوميسات لي سبور ديالو هما اني فلاجيلي، واللي فلاجيل ديالو فين شنو بوزيسيون ديالو؟ بازيكونتي هو ليس، عنده لي فلاجيل ديالو ليس يعني لامس. عند شيلو اوميسات لي سبور ديالهم هما بي فلاجيلي، عندهم جوج ديال لي فلاجيل، واحد لي فلاجيل ليس واحد لي فلاجيل اخر كيوقع عنده لي موفمون، كيعمل به الموفمون كيتحرك. والبوزيسيون ديالو هذا الفلاجيل ماستيغونتي. نشوفو شي سؤال اخر، نشوفو شي سؤال ضروري كاين شي. قالك هنايا شنو هو كونيدي؟ كونيدي هو سبور اكسترن، سبور كونيدي هما لي سبور اكسترن. شي سؤال اخر قالك هنايا كاين ذاتي ديك السؤال، واحد السؤال اللي كنت قلتو متابعين. واحد السؤال عنده بزاف الاسئله موراه متابعين، ديك اللي قلت لكم شنو هو كيسكو سي لي فيلامون ديكاريوتيك. ما كملتش على السؤال الاخراني، انا نكمل عليه. قالك السؤال الاخراني كي لي بروسيسور بيولوجيك كي ماركي سا فان كاريوغامي. لا كاريوغامي هذه هي البروسيسور بيولوجي كاريوغامي. وقال لك شمن جروب هي كتنتمي؟ الجروب ديال اسكوميسات اي باسيديوميسات. صافي وقيلا تنظن خصني نعاود هذا السؤال هذا والاجوبه ديالو بلاتي. غنبداوه من الاولي. قال لك هنايا كيسكو سي لي فيلامون ديكاريوتيك. فيلامون ديكاريوتيك هو فيلامون فورمي d'articles de noyaux conjugués. السؤال اللي موراه يعني نتابع
comment se présente هو représente le sporophyte. عند sporophyte ولا فيلامون سكسي ولا فيلامون d'un jardin. السؤال ديالو اللي متابع، كي لوريجين هو الفيكونداسيون ديالو نو كومبليت، هو عنده بلاسموغامي سون كاريوغامي ياك. كومون مانتيان، كيفاش كيحافظ على مانتيان باغ لو بوكل، واحد البوكل اناستوموز ولا دان جاردين صافي، اناستوموز ولا دان جاردين انا نكتبها الفوقي صافي. قال لك السؤال اللي موراه اللي كنت نسيتو هو كاين لو بروسيسور بيولوجيك كي ماركي، هو البروسيسور بيولوجيك هما الكاريوغامي. نعقلو على الكاريوغامي. عندهم كتكون عند اسكوميسات و باسيليوميسات. شمن لي جروب اسكوميسات اي باسيليوميسات. غادي نشوفو شي سؤال اخر وما نشوفو ضروري خصنا نفهمو. واحد هنايا واحد الجدول بلاتي، قال لك هنايا واحد الجدول غنشوفوه دابا. واحد الجدول قال لك هنايا اسكوميسات وزيغوميسات باسيليوميسات. قال لك اعطيني لا تيب ديال لي سبور سكسيي و لي تيب ديال لي سبور اسكسيي لي تيب، واعطيني الفيلامون ديالها كيفاش كيكون، واعطيني لي تيب ديال الفيكونداسيون. غنبداو اسكوميسات عندها لي تيب ديال الفيلامون هو سيبتي ارتيكل، هو ديكاريوتيك. لي تيب ديال لي سبور اسكسيي هو كونيدي عقلوا عليه كونيدي. لي تيب يقدر يطيح هاد لي تيب ديال سبور اسكسيي مون كونيدي. اما لي تيب ديال فيكونداسي هو تريكوغامي. لي تيب ديال لي سبور سكسي هو اسكوسبور. غنمشيو دابا زيغوميسات لي تيب ديال ستركتور ديال لي فيلامون هو سيفوني. اما لي تيب ديال لي سبور هو اوندوسبور. لي تيب ديال لي سبور اسكسي هو اوندوسبور. اما تيب ديال فيكونداسي هو سيستوغامي. لي سبور سكسي هما زيغوسبور. غنمشيو نشوفو باسيديوسبور حتى هو عنده لي فيلامون ديالو سيبتي ارتيكل. كذلك هو لي تيب ديال لي سبور اسكسي هو كونيدي ولا كنقولوا له حتى اوديز عقلوا عليها. لي تيب ديال فيكونداسيون بيريتوغامي. اما لي تيب ديال لي سبور سكسي هو باسيديوسبور. صافي هادشي اللي كاين. نشوفو شي حاجه اخرى نشوفو غير لي سبور. نشوفو غير لي شامبينيون. قال لك شنو هو لي زويت سينيفي هو لي غاميت موبيل، كذلك هو زوسبور. سؤال اخر قال لك هنايا عند اسكوميسات ان فيلامون سكسيل توجور، يعني فيلامون سكسيل توجور شنو كيكونوا دان جاردان ياك، كذلك يكونوا ديكاريوتيك، كذلك يكونوا سبوروفيت. نشوفوا سؤال اخر عاود. قال لك شنو هو الديفينيسيون ديال ديكاريوفاز. ديكاريوفاز هو une phase cytologique observée chez les certains mycophytes, certains champignons, et est caractéristique par présence et formation d'articles comportant chaque dicaryon deux noyaux compatibles، يعني كيكونوا deux noyaux compatibles. ديكاريوفاز عقلوا عليها، هذا هو الديفينيسيون ديالها. شني اخر صافي واخا نكتفيو بهذا القدر هذا، وكنتمنى لكم النجاح. بون كوراج وبارطاجيو هذا الفيديو.
بارطاجيوه مع صحابكم في الجروبات. هادشي اللي كنطلب منكم، والله يعاونكم. وكنتمنى تكونوا فهمتوا مع هذا الفيديو هذا واستفدتوا. اي حاجه كتبوها لي في الكومنتير اذا استفدتوا، كتبوها لي، قولوا لي شنو ما فهمتوش واللي فهمتو. مهم اذا فهمتو قولوها لي، ما فهمتوش قولوها لي. هذا الفيديو عملتو بالزربه، فهمتي، لان راتراباج عليا، امتحان عليا، حيت ما كاينش واحد ديكالاج بين نورمال و راتراباج سيمانه. الله يعاونكم.